أعزائي المشاهدين الكرام، أهلا وسهلا بكم في رحلتنا الجديدة عبر البلقان. سننطلق معا من ألمانيا مرورا بمدن ودول رائعة مثل براغ وفين وسراييفو وبريزر وألبانيا وأولشينج. رحلة طويلة تجمع بين الطبيعة والتاريخ والثقافة. سنستكشف معا الجمال في كل مكان ونعيش تفاصيل الطريق خطوة بخطوة. مرحبا بكم في رحلة البلقان مع ترافيا. ترافيا، طريقك لاكتشاف العالم. مرحبا مرة أخرى يا أحبتي، وسعيدون بأن تكونوا معنا في الحلقة الأولى من رحلتنا عبر البلقان. وجهتنا الأولى هي العاصمة التشيكية براغ، مدينة ساحرة تمزج بين التاريخ والحياة الحديثة بتراثها العريق وأزقتها المميزة وجسورها الشهيرة. في هذه الحلقة سنتجول في أجمل أرجاء براغ، نزور أشهر أماكنها ونتعرف على جمالها الخاص. لا تنسوا مشاهدة الفيديو حتى النهاية والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا معنا في كل محطة من رحلتنا في البلقان. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة.
أعزائي المشاهدين، كانت هذه نهاية الحلقة الأولى من رحلتنا عبر البلقان. استمتعنا معكم في جولتنا في مدينة براغ، ونأمل أن الفيديو قد نال إعجابكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا معنا في الحلقة القادمة من فين. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة دائما، وإلى اللقاء في الحلقة الثانية مع ترافيا.